بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام يا مؤمن لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مهيمن يا عزيز لا حول ولا قوة إلا بالله. يا جبار يا متكبر لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا مصور يا مفيد لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مدبر يا شديد لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مدبر يا شديد لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا حنان يا منان لا حول ولا قوة إلا بالله. يا بعيد يا قريب لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا مجيب يا رقيب لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حسيب يا بديع لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين.
صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة، صبا صبا هنيئا مريئا من غير كد ولا من من أحد من خلقك إلا سعة من فضلك الواسع، فإنك قلت واسألوا الله من فضله، فمن فضلك أسأل ومن عطيتك أسأل ومن يدك الملأ أسأل. اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. يا سلام يا مؤمن لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مهيمن يا عزيز لا حول ولا قوة إلا بالله. يا جبار يا متكبر لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا مصور يا مفيد لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مدبر يا شديد لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مدبر يا شديد لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا حنان يا منان لا حول ولا قوة إلا بالله. يا بعيد يا قريب لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا مجيب يا رقيب لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حسيب يا بديع لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رازق المقلين، يا راحم المساكين، يا ولي المؤمنين، يا ذا القوة المتين، صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة، صبا صبا هنيئا مريئا من غير كد ولا من من أحد من خلقك، إلا سعة من فضلك الواسع، فإنك قلت واسألوا الله من فضله، فمن فضلك أسأل ومن عطيتك أسأل ومن يدك الملأ أسأل. اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري.